Ah là, mon invité. Je sais pas à quoi m'attendre, mais je suis très contente. Wallah, vraiment. Ça va? Ça va super et toi? Ça va très bien. écoute والله إلا هادشي كيفرح حيت شوف دابا الانترو ديالك سيتي زعما ارتيست كيشكر في نوتر ارتيست زعما سا انكوراج كمان. حاجة اللي نسيتي واحد الحاجة، أنا فان ديالك. أنا نسى عليا لاختي، أنا جو سوي اون فان، دونك أنا اليوم غنهضر معاك أوطون كو فان ماشي أوطون كارتيست. درنا بزاف ديال ان فيت جي في هذاك لو كيستيونير تو. الناس كيسولوك بزاف ديال الاسئله و فريمون بور موا سؤال اللي ميمكنش ما نبداش به، اللي ميمكنش. جو بونس كو تاطا هاد لا كيسيون. اولا، علاش كدير لا كاغول؟ نجاوب عليه. علاش كدير لا كاغول؟ اي اي tu es qui en fait؟ بغينا نعرفوك شكون انت، سميتك، طون اج، بغينا نعرفو دي زانفورماسيون عليك. اوكي سميتي ما بقيتش نعرف فيه. صافي زيد، دونك عرفتي كنعرفوك سميتي حنايا وليت غير سنور. بالسنور. سا مارش. سنور كلشي عارفني بسنور، بيتيتر كنتي غتعرفي انت عارفه ديجا سميتي. عرفتي اخويا باش نجبد سميتك شحال درت لي زانفيستيغاسيون بزاف. داك النهار فاش قلتي لي صدمتيني بعدا. عرفت المشكله tu as pas fait de commentaire، je me suis dit ناري ياك ما درتيش زبله. كي داير منصب؟ صافا سوبر الحمد لله. ها هو كيسمعنا. سلم عليك. سلم عليك بزاف. حنا راه العائله كامله اوني دي فان ديالك. صافا يتوب عليكم فرانشمون والله الا صافي بليزير. الله يحفظك. الله يحفظك ويتوب. الوغ قلتي لينا اوكي با دو برينون اي با دو بروبليم، علاش كدير لا كاغول؟ كاغول en fait l'idée جاتني plus artistique que autre chose déjà في الاول. انا عمري ما تخيلت راسي غندير كاغول ونغني بها زعما تبقى ليماج ديالي هي كاغول. داكشي جيساي ان بو نخربق فيهم ونقاد اجي مرتي لي صايبت لي العيدات. مانيفيك تو ماري، انفورماسيون ما كناش عارفينها. ماري بزاف الناس سولوني. عندي 2 انفون. Oh ouais, c'est trop mignon, magnifique. هادشي يبكي بزاف ديال لي زانفورماسيون. عندي 2 بنات 3 ans 1 an et demi. مانيفيك الله يخليهم ليك. الكبيره حافظه بعدا لا شونسون ديالك باغ كنخلي مع طوطو. اوه والله عرفتي فوا طلعت في الطوموبيل طلق ليا مالك. مانيفيك. صافي بليزير. وانت حافظها ولا ما حافظهاش؟ بيان سور حافظه. مانيفيك مانيفيك، صافي بليزير. بزاف ديال الناس سولوني لي كاكول ديالك سون ايبر اوريجينال. واش دابا جي كومبري، دابا راه جاوبكم على السؤال اوتوماتيكمون. جو بونس ما كيكونوش بحال هكا، هو اللي كيكستوميزيهم ولا سا فام باسكو ils sont très spécial وبزاف الناس بغاو يديروا بحالهم ولكن ما لقاوش. On peut dire ça comme ça. Ok. Alors, est-ce que tu peux partager avec nous un peu ton histoire? كيفاش درتي تبديتي في الموسيقى؟ فين كنتي مخبي علينا هذا الشيء؟ راه on en avait besoin depuis des années et des années. Donc c'est quoi ton histoire؟ كيفاش tu as décidé باش تبدا الموسيقى وكيفاش خرجتي هاد الاغاني اللي درتي؟ شنو نقول لك؟ جو سي با انا جات الموسيقى en fait l'expérience ديالي مع الموسيقى كانت من نهار كنت صغير. مع الوقت الودنين كيبقاو يسمعوا وكذا. ان سيغتان جور حتى تقول فوالا راه خصني نبين شنو عندي وكذا. ذاتس ات en fait. وكاين واحد بلان اللي هو سي ان بو ديسيفون، ولكن دي فوا لونطوراج جو سي با لا فامي دي فوا كيكونوا صعاب من هاد الناحيه ديال الموسيقى وكذا بزاف. يا مي انا نقول لك، انا بون جي كومونسي زعما بروفيسيونيلمون هادشي في 2013 اي قلال لي بيرسون كي مون سوتوني، زعما كي مون سوتوني من النهار الاول. شكون اللي ايما فريمون سوتوني؟ الحمد لله بعدا لقيت لو سوتيان ديال لي بارون، باسكو جو سي كي الا ما كانوش لي بارون كيديروا لك زعما اي تو سوتيان، راه فهمتي ما يمكنش تمشي بعيد، ما يمكنش توصل بعيد صافي الا وصلتي لاج اللي تو فا اتر انديبوندون، اللي غدير اللي بغيتي وما غادي تسوق لشي واحد. اي
اي دي فوا كاينين بزاف ديال الناس ما كيكملوش في المسيره ديالهم جوست باسكو لونطوراج ديالهم ما كيعاونهمش، وكاين اللي ما كيتسوقش كيقولوا راه نتوما واخا ما بغيتونيش ندير هادشي انا راه غادي نديرو غادي ننجح فيه جو في لو فير ا ما مانيير وغادي نوصل etc. Est-ce que c'est l'une des raisons pour lesquelles داير نتا لا كاغول ou pas? جوستومون حيت انا على حسب ما عشتو وتعلمت منه. اون فوا كتبغي تكون ديفيرون ان بو من الناس الاخرين، كتبغي دير شي حاجه يور اون واي، كتلقى صعوبات وكذا. سورتو بزاف كاين دي فامي كيتفهموا هاد اللعيبات وكاين اللي لا، مي الحمد لله. دابا je اون pense فيت que دابا dis-moi. شافوا لو جو وفهموا البلان كيفاش نهار على نهار. Exactement. D'abord, le truc, c'est que فالأول ما تيكونوش عارفين, ils savent pas à quoi s'attendre. ولكن le plus que تبين ما عندك, le plus كيتقبلوا بشوية بشوية. Mais je pense que tant que tu as le soutien de ta femme, صافي راك ربحتي. فهمتي؟ اكزاكتومون صافي. كان ما فام وديال بناتي اوسي. Magnifique. Elle doit عرفتي être tes عندنا plus في grandes الدار fans. الله يحفظك، عندنا في الدار شاكان سا باسيون بعدا. عندك بنتي كتلقاي كترسم عز على لو ديسان. فهمتي انا مخشي في الاستوديو ديالي في البيت عندي كنغني لعيبات. ما فام لي باسيوني دو بوكس، فهمتي جابا Waouh, دون ديلير magnifique. هنايا. دونك براسك يا لا با دونك ميو. كاين واحد الجو اللي تكرهها الحمد لله زوين. ما كرهتش ان شاء الله حتى انا فاش ندير وليدات يكونوا عندنا هاد زعما كل واحد يكون اللي يبغي يدير داكشي اللي بغا، فهمتي؟ كسا سوا ارتستيك ولا المهم نامبورط، كل واحد يدير داكشي اللي كيحس به راسو مرتاح. D'accord, donc en parlant de dessin, bon, هادشي وجدناه avec toute l'équipe et crois-moi que tu es apprécié au Maroc et hors Maroc. الناس كيعرفوك à l'étranger, vraiment الناس زعما مخيخين في الموسيقى وفي les industries etc. et كاينين واحد الناس سولوني toi tu es venu d'un univers complètement différent, c'est-à-dire que ça soit les clips ديالك خيالي les licornes, فهمتي la licorne عرفتي شنو هي une licorne كتبان ليك le stylisme le graphisme les couleurs c'est un truc complètement différent اللي تقريبا عمرنا ما شفناه في المغرب. كاينين الناس اللي عندهم les moyens beaucoup de moyens et malheureusement ils n'ont pas des idées وهاد l'innovation في les clips. Est-ce que tu fais ça seul ولا عندك une équipe كدير فيهم ثقه اللي خدامين؟ comment ça se passe? في الاول كنجيب لو باكاج اللي عندي، تنجيب ليدي لا فيزيون. ابخي بيان سور كو خص ضروري تخدم مع الناس اللي كيفهموك واللي تبارك الله عندهم ان سيغتان نيفو في لور دومين، فهمتي؟ كسا سوا فيديو مونتاج لعيبات Bien sûr. الميكس ماسترينغ تو سا. دونك بيان سور عندي اون ايكيب. Mais c'est toi qui gères parce que ça se voit que c'est très personnel زعما دوك les idées باينين ديالك، فهمتي؟ واخا انا ما كنعرفكش مي باين شي واحد واقف على الخدمه ديالو son Bien image elle sûr. est très importante pour lui, ça se voit que tu fais attention لكاع les détails اللي كاينين. donc راه tu gères ça aussi bien sûr. يد وحده ما كتصفقش، ضروري تكون معاك طون ايكيب هما اللي كيعاونوك اي طون. Bien sûr. Excellent. Donc, comment ça se passe? Est-ce que d'abord toi, est-ce que tu es indépendant, c'est-à-dire que tu es chez Flousek ou qu'il y a un واحد qui te soutient? Est-ce que tu as un label ou là comment ça se passe? Là pour l'instant كندير هادشي كلشي من عندي. Et c'est pas facile hein, parce que je sais que bien sûr ما ساهلش bien sûr. ديجا باش تصدع راسك مع جو سي با لي البوب خاص مع لي ريزو سوسيو مع هذا وتعاوتاني تعطي وقتك الله ديالك، سي ان بو ديفيسيل الصراحه. تيخص ضروري تيخص لي طاش يتفرقوا. en fait وكي كتجيك لاندستري ديال الموسيقى في المغرب باش سي كوا طون افي بارابور ا سا؟ واش بعدا كاينه شي اندستري ولا لا؟ ما عرفتش جو سي با شنو هو المشكل، والله ما عرفتو دابا. جو سي با نقول لك كاين تبارك الله كاين دي زارتيست راه زعما وانتي منهم اللي خصنا فريمون نكونوا فهمتي. جو سي با واش نقدروا نوصلوا هادشي انترناسيونال، نحلوا غير النهار يوصل ان شاء الله. ان شاء الله. انا نقول لك انا جو بونس كو الحمد لله لو ماروك دابا حنا في واحد ليطاب اللي كلشي غادي يجي عندنا باسكو دابا لو فيوتور سي لافريك لوروب لي زيتازوني داكشي سي ساتوري عطا الله لي زارتيست كاينين لي اندستري وصلوا كلشي. هنايا في المغرب يلاه كنبداو. انا فاش بديت جيتي
Bon, je suis passée par plusieurs périodes, plusieurs phases. La phase الاولى كان عندي un producteur هو اللي كان كيدير ليا كل شيء. من بعد ما بقيتش معاه وليت indépendante، دونك كان خاصني ندير كليبات بفلوسي انا، ما خدامه ما والو. دونك ماما اللي عاونتني، هي اللي كانت كتعاوني اي تو. من بعد كتلقى راسك كتخسر فلوس، tu as zéro retour sur investissement. منين انا ارتيست غادي يعيش بالمغرب، فهمتي؟ هذا هو المشكل. هذا هو كتلقى انا ارتيست كيخسر فلوس وكيتعذب، كيجيب ليدي، كيجيب لو كونسيبت، كيجيب شي حاجه ما كايناش. ولكن فينا واحد لو retour sur investissement un artiste. Par exemple, toi, tu as fait, d'après ce que je sais, juste j'ai les clips خياليين. Est-ce que tu as eu un retour sur investissement على داكشي اللي درتي ولا لا؟ À part le stream. À part le stream, là, franchement, non. Franchement, non. Et comment ça se passe le stream? Est-ce que tu trouves que زعما c'est motivant? C'est motivant, je sais pas. والله ما أنا دابا فهمتي هاد لا كولتور هادي ديال الموسيقى وهادشي كامل. يلا دخلت ليه، يلا بديت تنفهم شويه في التخرج، يلا كتكتشف هادشي كومون سا سباس. حتى لو ستريم، حتى بالنسبه لو ستريم وكلشي. مي نقدر نقول لك ما كاينش ان روتور لي فريمون كيشجع. ما عرفتش علاش. انا نقول لك علاش. تو سامبلومون باسكو شي يكون غير كنستريم خدام مزيان في المغرب، كون راه كاع لي زارتيست كانوا عايشين بخير وعلى خير. باسكو الاغلبيه ديال الناس كيسمعوا الموسيقى. كنت درت ان سونداج باش نفهم كومون سا سباس هنا في المغرب. الاغلبيه ديال الناس كيسمعوا الموسيقى في يوتيوب باسكو سي غراتوي، سي نورمال، جو لي كومبرون. مازال ما عندنا الثقافه باش نمشي نخلص ان كونت في سبوتيفاي ولا في ايتونز ولا في ديزر باش نسمع الموسيقى ديال ان ارتيست. الوغ كو ما كرهتش نوصل واحد الميساج بان راه لي زارتيست حتى هما راه خصهم يعيشوا بالموسيقى اللي حيت كاينين اللي ما عنده حتى شي حاجه ابار الموسيقى، كاينين لي زارتيست اللي حياته هي الموسيقى، وهذيك الموسيقى اللي كيتعذب عليها راه كيخسر عليها فلوس. اي ماشي كلشي عنده ان برودكتور ولا عنده ان لابيل، دونك بنادم كيتقاتل باش يدير كليب ويدير ان بروجي ايتترا. دونك الحاجه الوحيده اللي يقدر يدير بنادم او موان اللي تقدر تعاونو هي يشري ان كونت باش يسمع الموسيقى، حيتاش لو بلوس تو ايكوت لا شانسون ديال شي واحد في هاد لي بلاتفورم دو ستريم، راه سي د لارجون بور لوي، اي سي بوكو بلوس دارجون كو يوتيوب، سي بوكو بلوس دارجون كو داكشي كامل. دونك جو بونس غير هادشي راه بدا كيدخل، بداو المغاربه كيسمعوا الاغاني في لي بلاتفورم ديجيتال صافا. اي انا بيرسونيلمون شفت الكليب ديالك اون فوا، لي دو كليب ديالك اون فوا، بقيت كنسمع ليهم غير sur les plateformes de streaming parce que je sais que c'est important pour un artiste, c'est un réflexe. فهمتي كنقول راه ما كرهتش الناس يسمعوا ليا اكثر في لو ستريم، انا غنمشي نسمع لي زوتر ارتيست اكثر في لو ستريم parce que ça va être plus bénéfique pour eux. Exactement. قضيه ان C'est شاء une question الله. de culture كما قلتي. Exactement. الناس يبريفير انهم يسمعوا واخا كاليتي ناقصه في يوتيوب على انهم يسمعوا في لي بلاتفورم كما قلتي. ايوا كنتمنى والله هادشي يتبدل باسكو فريمون. اي دونك جو بونس كو سيغمون كدير شي حاجه ابار الموسيقى، زعما tu as une vie, tu as un travail, tu as plein de choses اللي كدير. الموسيقى سا زعما بحال قلتي سي ان بليزير اللي كدير. Exactement. Mais Anna, je peux te dire, et je crois très fort en toi, que tu pourras, que tu vas faire beaucoup de choses sur le موسيقى, et que j'espère, Inch'Allah, que ça va être une nouvelle économie اللي غادي تزاد ليك. واش tu penses continuer faire de la musique ولا كتقول دابا انا غير درتها حيتاش طالع؟ بون جو سي كو سي با طالعه باسكو انت دوبي توجور كتعجبك الموسيقى وبغيتي بحال دابا tu veux montrer ce que tu sais faire. Exactement. En fait, là en général, انايا عندي نوتر باج اللي بوتيتر كاين بنادم اللي عارفه وكاين اللي ما عارفاش، كندير لو ديسان اوسي، كنرسم. D'accord. tout ce qui est digital. Donc من غير الموسيقى كاين بلان دو شوز و جو بونس با نقد ان جور نحبس، بويسكو لقيت كيفاش نقول لك تالي entre هاد لي باسيون ديالك والخدمه ديالك ولا باسيون ديالك. اكزاكتومون.